الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أضلنا إلا المجرمون. وما ضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين. فما لنا من شافعين. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وما كان
حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.